أنا عارفة إن حضرتك من الداعمين يالّا ساحل، إيه اللي شجّع حضرتك على ده؟ هي نفس الفكرة الحقيقة، وهي فكرة جات من الprivate sector اهم. وكان فيها يعني شركات كتير من الprivate sector، مهندس نجيب ساويرس، أستاذ أيمن عباس، كتير يعني، اهم. مهندس محمود الجمال، فإحنا مهندس ياسين منصور، اهم. فبالتالي شركات كتير، إحنا أكتر من 13 14 developer اهم. بمشاريع مختلفة جدًا. أيوه. الحقيقة كلهم كيانات كبيرة وناجحة وليهم تجارب وإكسبيرينس واسعة. طبعًا. كلنا على قناعة بحاجة واحدة، إمم. في الأول وفي الآخر كل واحد بيتنافس في مشروعه أو في شغله، بس في حتة كلنا اشتغلنا عليها، وهي اليقين عند كل المجموعة دي، هي البلد، هي مصر. طبعًا. ففكرة إن أنتِ النهارده ديستنيشن الساحل الشمالي وبروموتنج للديستنيشن دي، لأن على قناعة كلنا تمامًا إن إحنا ما نقلش ولا عن ميكونوس ولا عن إبيزا ولا عن أي ديستنيشن من دول، بل على العكس تمامًا. أحلى إحنا بكتير. عندنا بحر مش موجود في حتة في العالم، دي حقيقة. عندنا شعب مش موجود في حتة في العالم، فبالتالي الديستنيشن دي تستحق إنها يتعمل لها البوزيشننج بتاعها على مستوى العالم بالشكل ده. صح. ودي فكرة يلا ساحل. دخل معانا العاصمة الإدارية، يعني كل من هو في التطوير العقاري أو السياحي كان مهتم إن احنا يبقى في تيم وورك نطلع بفكرة يلا ساحل. النهاردة الساحل الشمالي برضو عشان ما هوش حفلات بس، برغم أكيد. ان في لاين اب كبير جدا من الحفلات، ولكن فكرة يلا ساحل وتالر ان انت يبقى عندك الاكسبيرينس للعيلة اللي جاية سواء مصري او السايح اللي جاي، انه عنده اكتيفيتيز على البحر، عنده اكتيفيتيز رياضيه، في بطولات عالم بتتنفذ في الساحل دلوقتي، شفنا الجودو من كام يوم، صح. بطل العالم في الجودو موجود في الساحل الشمالي. فالاكسبيرينس اطفال، اهم. انترتينمنت، حفلات، كل ده بقى موجود النهارده من خلال مبادره يلا ساحل وتالر، ان اي حد يقدر انه يحجز من اول، عاوز يحجز اوتيل، عاوز يحجز مطعم، عاوز يروح حفله، عاوز يودي ولاده في اكتيفيتيز مختلفه على طول اليوم وعلى طول الساحل الشمالي. صح.